3 2 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة اليوم من ريفيو بالعربي. بحب اعتذر لكم جميعا اول اشي انه انا مقصر معاكم في القناة، ولكن انا كثير منشغل مع موضوعي مع علي اكسبريس بالعربي. علي اكسبريس بالعربي هو برنامج انا عم بقدمه لايف مباشرة على الابلكيشن تبعهم، ولكن قريبا رح اصير انزل فيديوهات صغيرة اللي بتخص المنتجات اللي انا بجيبها من علي اكسبريس. اليوم بريفيو بالعربي جايب لكم جهاز رائع جدا، وهو منافس من ناحية الجودة، السعر، وأدائه بعالم الميكسينج أو البودكاستنج أو اللايف كاستنج. الجهاز من شركة ماونو عاملة جهاز رائع جدا، نزلته على بلاتفورم زي كيك ستارتر وانديجوجو، وجمعوا ملايين الدولارات من وراء الطلبات اللي اجتهم في خلال من شهر، يعني صار لهم من شهر جانيوري عم بيحاولوا يجمعوا هذه المبالغ، وعملوا اول طلبيات توصيل في وقتنا هذا اللي هو كان بشهر 9. فالجهاز هو ماونو كاستر. ماونو كاستر جهاز رائع جدا. انا الكت اللي طلبته منهم اللي هو بتضمن الميكروفون وبتضمن الهيدفونز والميكسر. الجهاز رائع جدا، راح اعملكم لايف ديمو لتشوفوا كيف شو الخصائص تبعته، وهلا راح افرجيكم شو جوات البوكس، فستي تون. ورجعنا لكم اصدقائي، زي ما شايفين امامكم هذا هو البوكس من شركة ماونو. حاطين التفاصيل جدا رهيبة على البوكس ومعلومات كثير قيمة، بتقدروا تفهموا انه هل هو هذا الجهاز بناسبكم ولا لا. زي ما شايفين امامكم بيعطيكم تفاصيل انه كيف هو الاكس ال ار جاك مثلا، البطارية الموجودة عليها، الانبوت والاوتبوت، وطريقة الكاستنج في الجهاز، السبيكر، المونيتورينج، والاصوات اللي بتقدروا تحملوها على الجهاز. فبصراحة ومعلومات اخرى رائعة جدا. ومن الجنب الآخر راح تلاقوا معلومات عن الميكسر والميكروفون والهيدفونز، فبتقدروا تشوفوا كل التفاصيل اللي بتخص الجهاز هذا. لنفرجيكم شو جوات البوكس. بتجيكم رسالة من شركة ماونو بتشكركم انكم شريتوا الجهاز. الكروت هذه بتستخدموها عشان الاصوات الكستم للازرار الكستم اللي عندكم اياها. المانيوالز اللي امامكم بتفاصيل كثير دقيقة عن الجهاز وكيفية استخدامه، والطرق انكم تشوفوا الانبوت والاوتبوت تبعت الجهاز، وطريقة تقدروا تحطوا آلات موسيقية والسبيكرات. فحلو كثير كثير كثير. وبنفس الوقت هذا هو الجهاز امامكم. الجهاز كوزن كثير حلو وخفيف، القوة تبعته رائعة، الجودة تبعته جدا، والفينيشينج روعة روعة روعة. هذا هو الجهاز من الخلف، وبيعطيكم كيف هو الانبوت والاوتبوت، وهذولاك الانبوتس للاكس ال ار جاكس الموجودين بتقدروا تركبوها على الجهاز. الحلو كمان من الامام تقدروا تشوفوا البطاريه تبعته، السلايدرات، البتنز اللي هي بتخص ال 48 فولت ولا المايكات العاديه، الكاستم بتنز كمان. السماعات كثير حلوه خفيفه، ما بتحسوا انه بثقل على يعني على راسكم. السفنج كثير طريه وبتناسبكم لوقت طويل، يعني تقدروا تقعدوا عليها 3 ساعات 4 ساعات ما تحسوا باي شيء. الميكروفون الكواليتي تبعته جدا رائعه، زي ما شايفين من الامام ومن الخلف هو طريقه البروجكشن تبعت الميكروفون، وهذا هو الاوتبوت تبع الاكس ال ار جاك. الامامكم كمان بيعطوكم باوتش فيه مايك ليفلير رهيب جدا، جربته كثير حلو والصوت تبعه كثير جميل. ثانك يو ماونو. بنفس الوقت امامكم بيعطيكم البنز اللي هي بتستخدم، لان هي بتستخدم 3 بول مش 4 بولز. هذا هو الويند سكرين للميكروفون. كمان امامكم بيكون اللي هو الكيبل تبع الميكروفون الاكس ال ار مايك. وبنفس الوقت الستابلايزر معمول من بلاستيك بسيط، فيكم تحطوه ستابلايزر من نوع اخر. وهذا هو القاعده اللي بتركب عليها الميكروفون لتحطوها على الديسك. فالمنتج الكواليتي تبعته جدا رائعه من البوكس. ورجعنا لكم اصدقائي بعد ما شفنا شو كان جوات الكونتنتس تبعت البوكس. هلا رح افرجيكم كيف بنقدر نستخدم الميكسر مع الميكروفون والسوفت وير اللي موجود على السيستم. لا اخبركم واعطيكم معلومه مهمه جدا، انه ضروري انكم تعملوا سيت اب ويكون مريح في الغرفه او في المكان اللي انتم حابين تعملوا فيه البودكاستنج، لانه اهم شغلات عندكم اياه واهم نقطه انه ما يكون عندكم صدى زي ما موجود عندي في الغرفه. فخليني اعطيكم نبذه كمان، انه هلا الصوت اللي انا عم بطلع على التسجيل هو الصوت اللي من التليفون، مركب الميكروفون الليفلين من شركه مختلفه تماما. وهذا هو الصوت اللي موجود من شركة ماونو. طبعا انتم زي ما شايفين او سامعين الصوت جدا رهيب، وحاطط انا السيتنجز تبعته انه الجين موجود بالنص.
هذه النقطة اللي هون هي النقطة الأساسية اللي بتكون لتعرفوا إذا كان عم بيطلع الميكروفون تبعكم بيك عالي والّا لأ. المونيتور هون كمان بيساعدكم لتعرفوا كيف الصوت تبعكم هل هو مناسب لبتقدروا تسمعوه مباشرةً على الheadphones اللي هو مركب بمونيتور رقم 1. الميكروفون هذا هو اللي بيعيّر لكم مثلًا الميكروفون كيف يكون الصوت تبعه، الgain إذا كان الgain واطي بتقدروا ترفعوه، أنا حابب أنا دايمًا باخلّيه على النُص تقريبًا، وباخلّي الsettings تبعة المايك تكون برقم 8. الgain رقم 2 للميكروفون رقم 2 وهذا المونيتور number 2. هذا هو الphone input، الphone input اللي هو إذا بتركبوا عندكم تليفونات أو مثلًا بيكون عندكم مثلًا صوت يعني مثلًا أنتم حابين تدخلوه على السيستم غير الكمبيوتر طبعًا، وهو يُفضّل التليفونات إذا بدكم تحكوا مع حدا والّا كذا، عندكم input معيّن للتليفون لتقدروا تدخلوا عليه السيستم، وبنفس الوقت بيكون عندكم 2 inputs ففيكم تركبوا 2 تليفونز أو موبايلين يكونوا شغالين على السيستم هذا. بنفس الوقت كمان عندكم نقطة تانية اللي هو الauxiliary input بتقدروا تحطوا عليه الجيتار أو كذا بتقدروا تشغلوه وهو موجود كل الانبوتس تبعته من ورا. هذا اللي المونيتور اللي بتقدروا تسمعوا بالهيدفونز كيف صوتكم طالع، اللي بتغير البيتش أو بيغير نبرة الصوت. فهلا إذا مثلا بلشت أنزل وهلأ مثلًا سامعين صوتي كيف صاير؟ فهذا هو مثلًا صوتي بأثناء إذا نزّلت النبرة تبعته شوي من خلال الpitch الموجود، وإذا نزّلته أكثر بتغيّر صوتي نهائيًا. ف بدنا نرجع نخليه في النص، ومثلا إذا كمان بدي أعلي عليه. فهلا مثلا بعليه يعني بيتغير البيتش تبعه بصير اعلى كتير، وهلا بغير الصوت نهائيا. فحلو كتير يعني عنده شغلات كتير حلوة بتقدروا تعملوا فيها. الإفكتس هو اللي بتعلّق إنه بالإفكتات اللي طالعة عندكم الأزرار الموجودة على جنب. ف هلّا مثلًا خلّيني أعطيكم نبذة كمان كيف إنه بيقدر تغيّروا طريقة الprojection تبعة الصوت. فإذا خلّيناها هلّا مثلًا على الستوديو، وهلّا أنا حوّلته على KTV، فهذا هو الصوت كيف بيطلع بالKTV، وهذا هو صوتي بالchurch mode، هذا صوتي بالhall mode، هذا صوتي بالvalley mode، وهذا صوتي بالroom mode. الroom يعني زي الغرفة، فبتحسّوا إنه فيها شوية صدى. فإذا مثلًا رجعته للإستوديو، فزي ما أمامكم هلأ أنتم حتى شايفين كيف الsetup اللي أنا عامله، الsetup إنه حاطط pop filter وحاطط windscreen. لا أفضّل هذا الشيء طبعًا، بس أنا عشان أفرجيكم بالdemonstration لأنه وظيفة الwindscreen هي زي وظيفة pop filter، ولكن الpop filter عنده ميزة أكثر إنه بتكون الفلتر أقوى من ناحية البيز والبيز. فمثلًا إذا هلأ أنا شِلت، أنتم هلأ زي سامعين صوتي ما في هوا، ولكن إذا شِلت الpop filter في صوت هوا. فالP أو B زي ما شايفين كان طلع هاي طلعت الpeak، ولكن إذا حطيته أمامي بنفس الposition B بتخف، بتخف كتير لأنه بيكون أخف على الميكروفون نفسه. فلأنه هو أصلًا bidirectional الميكروفون، فعندكم أكتر من طريقة، عندكم من الأمام ومن الخلف بيقدر الميكروفون يسمع، ما بيقدر يعني يسمع من الجوانب، الجوانب مش موجودة ولا من فوق. فجدًا رهيب. عندكم كمان نقطة تانية اللي هو الإلكترون اللي بيغيّر ال مثلًا النغمة تبعة الصوت مثلًا، فبصير وهنا أنا حوّلته على الA، دو ري مي فا صول لا سي دو بتغيّر. هذا السي، دو ري مي فا صول لا سي دو. فبتقدروا تعملوا كثير شغلات تانية. وحلو كمان إنه فيكم كمان يعني لمّا ترجعوا على طول على الstudio mode، فما في يعني delay كثير كبير. فحتى الأزرار هذه هي نفس الeffects اللي بتقدروا تغيّروا الpitch، ولكن تدخل مباشرة على البيتش. أو بتدخلوا مباشرة على الmail. الmusic only بيكون music only إذا مثلًا كنتم مشغلين أغنية مثلًا وحطيتوها وبتصير إنه فيها كلمات وكذا، فبتشيل إنه الكلمات من الأغنية. هذا هو بيبي ساوند، بيبي. وهذا هو الrobot sound. الside chain. فلنحول للside chain، الside chain مثلًا إذا كنتم مشغلين أغنية
وبلشت تحكوا على المايك، فبخف صوت الاغنيه وبرجع لكم الميكروفون. فمثلا خلينا اعطيكم على سبيل المثال اكزامبل بهذا الشكل. فبلش اول ما تشتغل الاغنيه طبعا عادي انتم فيكم تسمعوها طبعا على المونيتور، لانه لما بتركبوا الميكسر على الكمبيوتر بتحول ساوند كارد، فاي شيء بيدخل على الميكسر بيطلع اوتوماتيكلي او بتسجل عندكم على السيستم. هاي وحده مثلا. فمثلا يعني هلا انا لما ببلش احكي بالميكروفون بخف الصوت لما بيكون على السايد تشين. فخلينا نختار شيء ثاني مثلا. فهلا زي ما انا كل ما بحاول احكي بخف صوت الاغنيه. كل ما احاول كمان مره اي مره ثانيه فبنزل على طول الصوت. يعني بصراحه الميكسر لما بيحاول يسمع هذا الشيء وبيسمع الميكروفون بياخذ الانبوت على السريع. وبمجرد انه وقفتوا عادي الاغنيه خلص بتوقف على الميكسر، وانتم اي شيء عم تحاولوا تسجلوه على الكمبيوتر عندكم بتسجل مباشره. فالحلو انه كمان انتم لما تحطوا ميوزك اونلي طبعا لحقوق الملكيه ما بقدر احط اي اغنيه. ف هذه واحدة من الاكزامبلز الموجودة. فإذا مثلا عندكم كمان الأصوات اللي هي الحلوة في الميكسر، فمثلا هاي واحدة منهم وهذه الثانية، وهدول أصلا بيكونوا بري بيلت في السيستم، يعني أول ما بتيجي لعندكم بتكون موجودة هاي الأصوات. وهذا الأبلوزنج كمان بيكون فيه سايد تشين، يعني حتى إذا أنا كنت مشغل السايد تشين بخف الصوت، بس إذا ما شغلته فكل ما احكي بضلوا نفس الفوليوم تبعه. وهون بتحكم بالفوليوم تبع الايفكت. سووا لي فولو على امجد ALM، سووا فولو. فعندكم كمان 3 نقاط اساسيه كمان بتقدروا تعملوها، انه كاستم ميد. يعني كاستم ميد بيكون عندكم سوفت من شركه ماونو بتقدروا تحملوا عليها الاصوات اللي بدكم اياها عن طريق الام بي 3 او ويف فورم. وهاي بتكون الاولى وهاي الثانيه وهاي الثالثه. واخر وحده هي فريكونسي معينه لشغله اكيد الاغلب بيعرفها اللي هي. فما في داعي انه احكي ليش حاطين هذا الزر. فزي ما شفتوا اصدقائي بصراحه الجهاز جدا رائع من شركه ماونو. يعني ما توقعت بصراحه انه يعملوا جهاز بهذه الجوده وبهذه الاداء، انه رائع جدا جدا جدا. واحب اخبركم شغله ثانيه واساسيه مثل هاي المكسرات او الميكروفونات، انه لما بتستخدموا مثلا الميكروفون ما زي ما حكيت لكم ما في داعي انكم تستخدموا الويند سكرين تبعتها، وبس تشتغلوا على البوب فلتر اللي بتقدروا تشتروه كمان من الموقع عندهم، واقدر اخلي لكم اياه كمان لينك عليه. فكمان في نقطة أساسية اللي هو الدي نويز. الدي نويز اللي هو بخفف الصوت. فهلا إذا أنا مثلا فكيت الدي نويز، هذا هو صوتي مع الدي نويز. فأنتوا زي ما شايفين سامعين الصوت الصدى وكذا. فإذا شغلته مرة ثانية وهذا صوتي مع الدي نويز، فكثير بخفف الصدى اللي موجود بالغرفة. والحلو كمان انه لما انتم كمان تركبوا ويند سكرين فيكم تجيبوا ويند سكرين ابو فروه اللي من شركات كثير كبيره. كمان انا مثلا عندي اياها من شركه 7 اوك، شركه رائعه جدا اللي هي بتعمل ميكروفونات وكذا. فعندي هذا الويند سكرين، او بتقدروا ترجعوا الويند سكرين العادي الموجود وبتقدروا تحكوا مباشره من على الميكروفون. فمثلا هذا هو اللي بسموه بروكسيميتي، بتقدروا تحكوا يعني ما يقارب انش واحد من الميكروفون. هذا عبارة عن شبر، هذا صوتي تقريبا شبرين من الصوت. فإذا مثلا كمان شلت الويند سكرين حطيت البوب فلتر، هذا هو صوتي عبارة عن شبر أو انش، أقل من الشبر عفوا، انش وشوي من الميكروفون. فالصوت جدا رائع منه.
والحلو انه كمان فيكم تقدروا تعملوا شغلات كثيره مع هذا الجهاز لما تربطوه مع التليفونات زي ما حكيت، وبتقدروا تعملوا مثلا تركبوا آلات موسيقيه عليها، تشغلوا كثير شغلات عليها، وبنفس الوقت بتقدروا تشبكوه على الكمبيوتر وتسجلوا كثير برامج على مثلا برامج زي مثلا ساوند فورج، ولا مثلا كثير برامج ثانيه اللي هو موجوده على الابل. بس اخبركم شغله اساسيه بالجهاز نفسه، انه البرنامج اللي بيجي معاه اللي احط لكم اللينك كمان موجود راح يكون بس على الويندوز، ما راح يشتغل على الابل، بس فقط ويندوز. فاذا راح تنزلوه بس على الويندوز. فخلينا افرجيكم كيف تنزلوا الاصوات على البرنامج على الويندوز، وافرجيكم كيف تقدروا تعملوها ابلود للجهاز ويكون موجود دائما. فستي تون. ورجعنا لكم اصدقائي، زي ما شايفين امامكم هذا هو البرنامج من شركه ماونو، الابلكيشن اللي بتقدروا تركبوا عليها الاصوات للثلاث ازرار الكاستم عشان تقدروا تحطوا عليها اصوات ثانيه. وبنفس الوقت سالت الشركه بشكل عام، قالوا راح يطوروا كمان بالمنتج على اساس انه يخلوا الازرار الثانيه كمان تصير كاستم. الحلو في البرنامج جدا سهل استخدامه، راح اخلي لكم البرنامج على صندوق الديسكربشن، وما تنسونا بالفولو والسبسكرايب للقناه لحتى تشوفوا دائما كل ما هو جديد بقناتي. اول ما تبلشوا بتشوفوا هدول الخمس بريسات، انا طبعا خليته هاي مثلا تيست 1، وحطيت واحدة من الاصوات اللي نزلتها اونلاين. اوكي، وهون حاطينكم كمان لما بتعملوا بلاي راح تطلع عندكم مثلا اول ما تكبسوا عليها مثلا، خلينا بمجرد انه هاي تشوفوا بتقدروا تعملوا import فايل، copy to pad، set up hotkey او delete. فانا مثلا بدي انسخها على واحدة من الازرار اللي موجودة عندي، هيها A و B و C، فمثلا بدي اخليها على A. هون بالاحمر مثلا هاي بخبركم انه هو لينكد مع الميكسر، فبمجرد انه شفتوها بالاحمر معناته لينكد، اذا ما كانت لينكد راح تطلع فاضية، فبتستنوا عليها، بتحتاج الى بعض الثواني. ودائما هاي الاصوات يعني مثلا اللي بتقدروا تستخدموها يعني ما تتعدى اكثر من 10 ثواني، يعني ما انه الاصوات، لانه يعني انه تكون سريعه، او مثلا تكون دعايه، او مثلا تكون شغله فيكم تحطوها بالزر. بمجرد انه انتهى خلينا نعمل تيست. هاي كبست الزر الثالث وشغال 100%. فالبرنامج جدا سهل الاستخدام، وراح احط لكم مثلا اللينك للابلكيشن تبعه والمانيوال عشان تقدروا تعرفوا كيف تستخدموه. زي ما شفتوا اصدقائي، شركة ماونو عملت جهاز رائع جدا، من ميكروفونات للهيدسيت للميكسر اللي مقدمينه هم كماونو كاستر. فلتشوفوا ولتشتروا هذه الأجهزة راح أوديكم على موقعي الخاص اللي أنا سويته خصيصا لهذا الجهاز، وبنفس الوقت كمان راح أنزل فيه منتجات ثانية قريبا إن شاء الله. كل منتج بعرضه راح أعملكم إياه، والحلو إنه هو أقل ب10% من سعره على الموقع الرئيسي، فعندي خصم خاص من الشركة نفسها لأقدم لكم إياه. ولما تعملوا تشتروه مباشرة إن شاء الله راح يوصلكم بين 7 ل 15 يوم. فادخلوا على الموقع تشيك ات اوت، وفيكم تطلبوا، والطلبات فقط في مناطق الخليج فقط، يعني في دول الخليج الموجودة عندنا. فإذا عندكم أي استفسارات أو أي شيء بس اكتبوا لي إياها على الكومنتات تحت، وإن شاء الله قريبا راح أنزل كمان منتجات جديدة عندي، عم بستنى بس عم أجربهم وأشوف إذا بيناسبوا أطلعها على البرنامج ولا لا. أشكر جميع كل من دعم هذا البرنامج، وإن شاء الله راح تشوفوني كمان لايف من جهاز الماونو كاستر. شكرا لكم، تيك كير ومع السلامة.